في فيديو النهاردة هشرح لكم حدث الأساطير الدوليين وأقول لكم إزاي تكسبوا أكتر من 15,000 جوهرة و2,500 ترقية تصنيف، وأقول لكم تختاروا أنهي مسار في الفصل التاني، أقول لكم تختاروا أنهي مسار، وأقول لكم تعملوا إيه بالنرد اللي بيجيلكوا. فقبل كده ما نبدأ ما تنساش تحطوا اللايك والاشتراك واسمع الفيديو ده للآخر علشان من أوله لآخره حاجات حلوة هتفيدك يعني. فيلا بينا مع الفيديو. اول حاجه كده اما نخش اللعبه ونخش هتلاقي ندوس على اللي هي انطلق الان بتاعه الاساطير الدوليين. بعد كده بقى بيكونوا قدامنا 4 خانات: الرئيسي والفصل الاول والفصل الثاني والمكافآت. اول حاجه الرئيسي ديت بيكون فيها لعبه 114 عادي، يعني هو ما افتكرش اصلا حتى هيعوز الباكج دوت، يعني لعب 114. فما عشان ما نتكلمش في الموضوع ده كتير. تاني حاجة هتشوفها قدامك بطاقة الإحصائيات ديت بتاخدها. بصوا، بتاخد أول حاجة صديق، وبعد كده بتاخد اللي عليها كاب، وبتاخد على اللي عليها كاب ديت اللي هي الاتنين بتاخدها. لما بتجمع 100 بتاخد اللي هي صديق. لما بتجمع 1000 بتاخد اللي هي اللي لابس كاب واحد بس. لما بتجمع 4000 بتاخد ديت. ونخش على الفصل الاول واقول لكم بقى الفصل دوت هتاخدوا الاجمالي اللي فيه. فانت في كل حاجه لما بتجيب نجمتين بتاخد 50 ترقيه تصنيف. فانا اقول لك اجمالي لو انت لعبت كل الاحداث في كل الايام هتاخد اجمالي 2500 توكن ترقيه تصنيف من الفصل الاول بس. فانت العب بكل الاحداث، مراوغه، دفاع، كله. وحاول لو تعيد تاني عادي، يعني 100 توكن اللي هي قبعة و50 توكن ترقية تصنيف و300 جوهرة في البتاعة الواحدة بس. فانت لازم تلعبه. واقول لكم بقى عدد الجواهر اللي انتوا هتاخدوه من الحدث دوت من الفصل الاول. كل ما بتلعب لما بتجيبها 3 نجوم بتاخد 300 جوهرة. فانت باجمالي كل الاحداث لما تلعبها هتجمع 15,000 جوهرة من هنا بس. لو انت بتلعب كل يوم هتجمع 15,000 جوهرة وممكن اكتر كمان. انزل بقى حط لايك، انا بقول لك على حاجات كويسه. نخش بقى على الفصل التاني، والفصل اللي هو فيه حاجات وحوارات اللي انت تخش تعمل انهي مسار، تلعب ايه كده. فانا اقول لك احسن حاجه تعملها وهتظبط معاك، وانا عملتها وهتاخد فيها توكن درافت وجواهر وكل حاجه. اول حاجه هتلعب اللي هي المباراه الارهاق الواحد اللي هي تزود ارهاق واحد. بعد كده المباراه اللي هي فيها ارهاق 2 اللي هي بتلعب قدام امريكا كده. وبعد كده المباراه الارهاق زائد 4 كده. انت هتكون جمعت في الارهاق 7، هتكون جمعت 7. فانت عشان تعرف تكمل هتدوس على اللي هي الخطاف ديت. خلي بالك الخطاف ديت لو انت ما تعرفهاش فهي لعبه اللي انت بتقعد تقلب الورق وتجيب ورقه حاجتين زي بعض فبيروحوا. كل ما بتقعد تقلب تجيب حاجتين زي بعض ويروحوا، وبيكون دقيقه معاك والبتاعه كتيره. فانت لازم تخلي بالك. اول ما بتعملها بتنزل بعد كده بقى، يعني ما تكملش في المسار تاني، لا تنزل وتلعب اللي هي الماتش ديت اللي بتزود زائد ارهاق 2. وديت بقى انت وحظك، ممكن تزود لك ممكن تنقص لك انت وحظك. وبعد كده تلعب الماتش هتاخد عليها ترقية تصنيف، وتلعب هنا هتاخد عليها نقاط قبعة كتير وتوكن قسيمة درافت. وبعد كده بقى تبقى تلعب اللي هي فيها 300 جوهرة ديت. فانا هوريكم، احط لكم صورة دلوقتي هوريكم الشرح ليها تعرفوا تعملوها بكل سهولة يعني. وما تدوسوش على اعادة الشحن، لو خلصتوا ما تدوسوش على اعادة الشحن، سيبوها كده لما تخلص البتاع خالص وتكون خلصت انت دوس اعادة الشحن. هيقول لك مثلا ايه الصفوف اللي انت عملتها مقفولة، تروح جاي تلعب في الصف اللي تحت وعادي تمام مفيش اي حاجة. بعد كده بقى نخش على الفصل الاخير وهو فصل المكافآت. فصل المكافآت دوت انت لما بتخش بيكون فيه رمي النرد. ارمي النرد عادي مش مهم زي ما يكون. جالنا رقم 11. فهي الارقام دي بتفرق مثلا لما انت بتعمل بيكون لها علاقة بالفصل الاول. الفصل الاول مثلا بيقول لك اعمل 20 في الدفاع مثلا والنرد اللي هي تحت دي اعمل 20 في الدفاع زائد النرد يكون 20. فانت بتلعب والنرد يكون جايب 20 عشان تعرف تفتح دي. لو بقى ما عرفتش تفتحهم فانت بتمشي في الصف الاول، اقعد تمشي فيه في جواهر، في رافتات، في باكج، في حاجات انت اقعد امشي فيه. وبعد كده
هيتفتحوا واحدة واحدة، بس انت تلعب الفصل الاول كتير. وعايز اقول لكم حاجة تانية بره الحدث، وهي في الوقت الاضافي العروض. عايز اقول لكم عليها. احنا كده خلصنا شرح حدث اساطير الدولين. انا عايز اقول لك بقى حاجات تفيدك في الوقت الاضافي. اول ما بتخش على الوقت الاضافي بيكونوا موجودين 4 حاجات. في انت هتلاقيك اكيد عارفهم يعني الحاجات الموجودة، بس في عروض اضافية ديت لو انت ما تعرفش مكانها، فهي البتاعة ديت بيكون متاح لك عروض. مثلا 40 ترقية تصنيف، اوه 28,000 جوهرة هتديني 10 درافتات، و1000 125 جوهرة هيدوني 40 ترقية تصنيف. فأنا هاخدهم قدامكم كده، بس كده هيتحطوا على الحاجات اللي قدام، هيتحطوا اللي أنا الحاجات دي هتجيلي بعدين، وهنجيب 10 درافتات. دلوقتي أنا كده هكسب 1500 جوهرة. أنا بدل ما كده هيبقى هكسب 1500 جوهرة في الدرافتات ديت، فاحنا نشتريهم كده، وبقينا ايه كده، احنا تقريبا كسبت 1500 جوهرة. فانت بقى لو عايز تخسرهم دوس هنا التحديث ديت واخسرهم بقى، يعني انت وبيجيلك عروض تانية احسن كتير يعني، فانت وحظك بقى. فانا قدامكم كده، انا مش كنت اصلا عايز ومش عامل والله حسابي خالص ان انا هشتري، بس اهو جبت الحاجات. جبت قدامكم اهمت 40 ترقية تصنيف و10 درافتات. فيعني بكل سهولة كده جبتهم ومن غير اي حاجة. فانا اسف الفيديو ممكن يكون طويل، بس انا كان قصدي ان انا اشرح لكم الحاجة بالتفصيل واوضح لكم كل حاجة. فما تنسونيش من اللايك والاشتراك، ومتنسوش تسمعوا الفيديوهات اللي فاتت وتقولوا لي رأيكم فيها. ويلا سلام.